Assalamu alaikum, bonjour, comment vas-tu? J'espère que tu vas bien. Je suis ravie de te rencontrer encore une fois dans une nouvelle vidéo et dans la chaîne YouTube Le Français avec Fatima. إلا كنتي مشترك جديد مرحبا بك في لاشين. إلا مازال ما فعلتيش الجرس فعل الجرس واشترك. إلا كنتي مشترك فعل الجرس باش يوصلوك لي نوتيفيكاسيون. وإلا كنتي ديجا مشترك ما تنساش لو لايك. إلا عجبتك لا فيديو دير لو لايك، راه بلي لايك ديالكم باش كتدعموا لاشين. كذلك لي كومونتير ما تبخلوش عليا بلي كومونتير ديالكم، وكنشكركم ديجا على لي كومونتير صراحه على الاتجاه ديالكم، كنشكركم جزيل الشكر. جو فو ريميرسي انفينيمون، كتشجعوني بزاف باش نزيد نستمر في هاد لاشين ونزيد نحط لكم ديما دي فيديو. الوغ كنتمنى لكم النجاح كاملين. الوغ في لا فيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نخدموا لو كونترول دو برودكسيون ايكريت، واحد لو سوجي اللي جاني بزاف في لي كومونتير باكثريه تطلبوه ليا، ونيت هو من لي سوجي اللي كيتحطوا غالبا في لو كونترول دو برودكسيون ايكريت. عندنا لو سوجي اللي هو êtes-vous pour ou contre de vendre des enfants sous prétexte de les adopter؟ واش انت مع ولا ضد بيع الاطفال تحت حجه او ذريعه التبني؟ Alors, هذا التكست غادي يكون ان تيب سو فورم دان تيب دو تكست ارغيومونتاتيف اللي هو نص حجاجي اللي غنستعملوا فيه لي ليان لوجيك. الاكثريه كذلك كانوا تيصيفطوا لي في لي كومونتير واستخدمي معنا لي ليان لوجيك، وما ما تحش فرصه انا نخدم معكم هذا لوسون، ولكن في هذا لو كونترول هذا غنتعرفوا على لي ليان لوجيك ولاش كيليقوا هاد لي ليان لوجيك وكيفاش كنستعملوهم. الوغ سي بارتي. اول حاجه كنبداو بها هي تنديروا واحد التقديم لو تكست ارغيومونتاتيف، يعني داك لو سوجي اللي كيتعطى لينا كندخلوه في هذيك المقدمه ولا لانتروداكسيون. Alors, si des parents ne peuvent pas d'avance s'occuper de leurs enfants à cause de leur travail ou leurs moyens financiers, c'est leur erreur. Un enfant n'est pas un jouet qui doit être vendu, ce prétexte de l'adopter. هنايا في هاد الانتروداكسيون غيبان لكم بلي انايا كونتر، سي با بور. انا ديجا كنت خدمت معكم في ليفالياسيون بريسيدونت اللي كنت خدمت فيها وعطيت رايي في لادوبسيون دي زونفون كنت كونتر. الوغ تقدر تكون بور، ولكن انا خدمت معكم هنا كونتر. سي دي بارون ne peuvent pas d'avance s'occuper de leurs enfants، إلا ما كانوش الآباء قادرين مسبقا أنهم يهتموا ويرعاوا الأطفال ديالهم أكوز دو لور ترافاي، هذا بسبب العمل ديالهم أو لور مويان فينونسي، ولا بسبب الإكراهات المادية، يعني عندهم مشكل مادي، سي لور ايرور، هذاك الغلط ديالهم هما. ان انفون ني با ان جوي كي دوا تيتر فوندو، طفل ليس لعبة للبيع، سو بريتكست دادوبتي تحت ذريعة التبني. يعني ما نقولوش الطفل غادي نبيع، البيع هنا يعني كتبيع الطفل ديالك كيف ما واقع في لو نوفيل رياليست اللي كتقراو ديال اوشو، لي فالان اللي باعوا ولدهم باش كيشدوا واحد اون سوم دارجون شاك موا. دونك هنا اللي هادشي اللي كيتقصد في هذا لو سوجي هذا. الوغ هنايا يعني مبدئيا في الانتروداكسيون راه كتبين واش انت كونتر ولا بور، وكتعطي واحد لانديس. يعني بالنسبه لك نتايا الاباء ماشي هما دي فوتيف، يعني في هذه الحاله هما ما خصهمش يديروا هذه القضيه. Malheureusement, l'adoption est devenue plus qu'un acte d'amour, mais un commerce d'enfants. لسوء الحظ أن التبني ولا أكثر من واحد الحاجة ديال الحب، أننا كنتبناو الطفل لأننا كنحبوا أننا نتبناو هذا الطفل، ولا كنعطيوه باش ياخذ الحب من واحد العائلة. مي ان كوميرس دونفون، ولينا كندخلوا في تجارة الأطفال. D'une part, la famille adoptive choisit la race de son futur adopté. De préférence, on adopte un enfant non handicapé. من واحد الجهة لا فامي ادوبتيف يعني العائله اللي كتبنى الطفل كتختار العرق ديال الطفل، يعني ما كتبناش اي طفل. يعني هنايا كتكون بحال في السوق كتختار الطفل، يعني خصو تكون عنده معايير باش تبناه. دو بريفيرونس يعني كيفضلوا اون ادوبت ان انفون نون هانديكابي، ما كتلقاش شي عائله كتبنى طفل اللي هو معاق، كتبنى طفل اللي هو سوي ما عنده حتى شي اعاقه ويقدر يكون جميل، يكون كاين مواصفات. دونك هنايا كيكونوا شي حوايج نورمالمون الطفل العائله خصها تبنى الطفل كيف ما بغا يكون. D'autre part, les parents biologiques se servent, d'accord, il y a une erreur, se servent de leur enfant pour avoir des allocations familiales. Alors, من جهة ثانية الأبوين البيولوجيين كيستعملوا الأطفال ديالهم أو الطفل ديالهم باش ياخذوا تعويضات مادية.
الوغ هنا في هذا الباراغراف هذا استعملت دون بار دوطخ بار، يعني هنا تكلمت على لا فامي ادوبتيف ولي بارون بيولوجيك، يعني من جهه هاد العائله ها كيفاش كتفكر، من جهه ثانيه العائله الوالدين البيولوجيين ها كيفاش كيفكروا. يعني كنستعملوا هنا دو زارغيومون، جوج ديال الحجج اللي هما تيكون عندنا جوج ديال الحجج، من الاحسن نستعملوا دون بار دوطخ بار، هادو كيتسموا كذلك لي ليان لوجيك. Tout d'abord, un enfant adopté restera toujours l'enfant d'un autre parent de naissance. On oublie souvent qu'un enfant est né avec son identité et les gènes de ses parents de naissance. Tout d'abord, c'est un lien logique. Un enfant adopté restera toujours l'enfant d'un autre. الطفل المتبنى كيبقى ديما الطفل ديال الشخص الاخر. شكون هو الشخص الاخر ولا اشخاص اخرين؟ دي بارون دو نيسونس، يعني والدين لي بيولوجيين. on oublie souvent qu'un enfant est né avec son identité. بعض المرات كنساو بلي الطفل راه مزيود بالهويه ديالو et les gènes de ses parents de naissance، كذلك فيه الجينات ديال الابوين البيولوجيين. اون افي هنا كنعطيو مثال، ملي كنبغيو نعطيو مثال في التكست ارغيومونطاتيف كنستعملو اون افي ولا كنستعملو باغ اكزومبل ولا انسي كو، ولكن غالبا اون افي ولا باغ اكزومبل. داكوغ. ان enfant africain ne deviendra jamais un enfant européen. هنا عطيت مثال، يعني الطفل الافريقي ما يمكنش يكون طفل اوروبي حيت هو افريقي. سويون رياليست، يعني نكونوا واقعيين. chaque enfant garde son identité quel que soit le pays ou la famille qui l'accueille. كل طفل كيحتفظ بالهويه ديالو، سواء quel que soit كيف ما بغى يكون البلد اللي استقبلوه ولا اللي تبنى فيه، او لا فامي كي لاكي ولا العائله اللي استقبلته باش تبناه. Autre argument, par ailleurs, بالإضافة, un enfant très tôt se rend compte qu'il n'est pas l'enfant de son des parents adoptifs. وقدر الطفل باكرا يقدر يعرف باللي هو من ليس من دماء ولا كنقولوا من صلب الوالدين المتبنيين اللي تبناوه، يعني كيكتشف هذا الشيء. ما il reste attaché à eux، ولكن كيبقى معاهم، il reste attaché à eux car ils n'ont pas connu d'autres et surtout qu'il a peur d'être de nouveau sans famille، حيتاش ما تعرف حتى شي والدين اخرين من غيره، et surtout وبالاخص qu'il a peur d'être de nouveau sans famille، يخاف انه يبقى تاني بدون عائله، لان والديه الاصلين تخلاو عليه، الا عاوتاني هادو تخلى عليهم هو يقدر يبقى بدون عائله. on se rattache à ceux qui nous entourent. هنا في هذه الحاله كنبقاو مع الناس اللي دايرين بينا même si on n'est pas parfois aimé comme on le voudrait، يعني ما انه ربما ما نقدروش، ربما ما يوصلناش ولا ما نحسوش بالحب كيف ما احنا بغينا، ما نحسوش بواحد الحب اللي هو الحب الابوي ولا من دوك الوالدين اللي تبناونا كيف ما خص الوالدين ديالنا اصلا نورمالمون يعطوه لينا، يعني كيكون واحد الحب شويه ماشي الاصلي. لو بلو غراف سي نقدروا نستعملوا كذلك اللي كانت عندنا واحد الحجه اللي فيها شي حاجه اللي هي خايبه يعني موفيز، نقول لو بلو غراف سي يعني اخطر من هذا هو ان لوغسكون ادوبت malheureusement on ne demande pas l'avis des enfants. ملي كانت لسوء الحظ ملي كنتبناو الطفل ما كنطلبوش الراي ديال هذاك الطفل ولا دوك الاطفال، اون لي بلاص يعني كنهزوهم ولي دي بلاص كنبدلوا لهم بلاصتهم لي دي راسين، يعني كنحيدوهم من الجذر ديالهم دان ليو ان اوتر سون كيل سوا كونسيون، يعني كنحيدوهم من الجذور ديالهم من المكان اللي هما فيه الاصلي وكنحولهم لواحد البلاصه اخرى سون كيل سوا كونسيون بلا ما يكونوا واعيين مساكن. الوغ هذا سي لو بلو غراف. بيرسونيلمون هنا غنجي باش نعطي رايي في الاخير. ملي كتبغي تعطي رايك في الاخير كدير سوا ا مون افي، بيرسونيلمون، ا مون اوبينيون، سولون موا، يعني كاين بزاف ديال لي زيكسبرسيون بور دوني سون اوبينيون. بيرسونيلمون جو كخوا كو مير نو دوا جامي ابوندوني سون فيس. انا كنظن باللي لا مامون ما خصهاش نهائيا تخلى على الطفل ديالها quelle que ce soit la situation qu'il vit، كيف ما بغات تكون الوضعيه اللي كتعيش فيها، parce que le milieu idéal d'un enfant est auprès de sa maman، لان المكان او الوسط المثالي للطفل هو بجانب امه. اي فوالا دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا لي زيدي اللي غادي تستعملوا في هذا لو سوجي هذا، وكذلك لي ليان لوجيك. دونك نرجع باش نشوفوا لي ليان لوجيك. بور لي ليان لوجيك كنبداو سي ميو كنبداو تو دابور بحال هذا لو باراغراف هو هذا دابا تو دابور ان اونفون، وتقدروا بحال هكا تستعملوا دون بار الا عندكم غير دو زارغومون غديروا دون بار دوطخ بار، ومن بعد كدير الا عندك اكزامبل كي قلت لكم غدير اون افي باغ اكزامبل، الا عندك شي اكزامبل بور إلوستري طون ارغومون باش تزيد تدعم هذاك الحجه اللي عندك. كوا دوطخ كنستعملوا دوطخ اكسبرسيون بحال باغ ايور، تقدر تستعمل دو بلوس، انسويت، بوي،
الا عندك دي سيتوياسيون اللي هما غراف، لي زارغومون اللي هما غراف، كدير لو بلو غراف سي كو بحال هكذا. كيف ما قلت لكم قبل، كذلك بور دوني طون افي على فام الاحسن تعطي الراي ديالك هكا، باش كيكون داك لو تكست ديالك كامل تعطي الراي ديالك وكتستعمل بيرسونيلمون كيف ما قلت لكم في الاول ا مون افي اي انسو دو سويت. اي فوالا، جاريف على لا فان دو ما لوسون.